هذا بيش الكيس؟ بربع. هذا الكيس بربع. زين، انت بيا صف؟ انا اول. ها؟ اول. اول ابتدائي. ها؟ ايه. وتبيع حب بالشارع؟ شو اسمه؟ صورة كاملة. شاشة اسوي؟ خوش سؤال والله، خوش جواب. زين. بابا وماما وين؟ ابوي متوفى. أي. اسمه عشر. وين قاعدين انتم من نادون على الكاميرا؟ بالحواسم. بالحواسم؟ وين بالحواسم؟ وين قاعدة تستاهل البصرة. ايه؟ هناك. وانت بالاول ابتدائي، هسه راح تبدي المدارس، انت شلون بالمدارس؟ راح اشتري الهدوم. انت هسه جمعت هدوم لولا؟ ليش اشترى لي؟ ها؟ ليش اشترى لي؟ انت اشتريت من الحب مو؟ هذا ياهو القلي الحب؟ انا اشتري جاهز. ها جاهز، انت بس تشيس. ايه. وتبيع. ايش قد باليوم تطلع؟ 5، 10، 15. ما شاء الله. وين توديهن؟ اعطي لأمي. امك حتى تسوق لكم، تجيب لكم غدا وعشاء. ها؟ بس انت هسه هو هاي تعب شغلتك مو؟ انت تعبان ها؟ نزل هنا عن راسك خلينا نساعدك. نزل هنا، نزل هنا. تعبان راسك ها؟ شنو صاير براسك؟ انت شو اسمك؟ مرتضى. مرتضى. شنو من تكبر شو تصير تريد؟ ضابط بحري. ها؟ ضابط بحري. ضابط بحري، الله والله امنية حلوة. ليش ضابط بحري؟ شي انت يم الشط هسه؟ لا، من ابوي كان. الله يرحمه، ابوك كان ضابط بحري؟ شلون توفى ابوك؟ هم راح يزور اهله. إيه؟ ميتين. إيه؟ وندعم بتريله. الله، ندعم بتريله، الله يرحمه. هاي ايش وقت صار له ايش قد؟ صار له 10 ايام. 10 ايام توفي. الله اكبر. الى رحمة الله.